سيد ماندار؟ أنا نينا من محل الذهب. شو عم تعملي؟ أمك قالت لي إنك رح تكون هون. حاولت اتصل فيك من امبارح، ليش ما عم ترد على التليفون؟ يعني انت اللي كنتي عم تدقي لزوجي بالليل؟ مزبوط، معناها هو عمل هالطوق لإلك انتي. يعني انت يلي كنتي عم تتصلي؟ بالحقيقة سعر هي القطعة تجاوز ميزانيتك، لهيك اتصلت. بعثت لك الرسالة، انقلي الرقم لاسم هذا الشخص بأي تمن خلال ساعتين بس. كنت حابب أقدم لك إياها بعيد زواجنا. أنا ما بعبر عن حبي وانفعالي، مشان هيك كنت حابب إني أعمل لك مفاجأة صغيرة، بس أنت اللي فاجأتيني اليوم. معلش لبسك يا إذا ما عندك مانع. بتتذكري شو قلت لك أول ليلة؟ أنا قاسي وما بقدر أعبر عن حبي أبداً لحتى الأمور تخرج عن السيطرة. مهيك انت إلي وما رح اسمح لحدا ياخدك مني أبداً. بعد عنا فوراً. شوريا بعد. بالك خلص. رح اقتلك. شوريا شوريا إذا بتقرب منا. خلص هدي طول بالك يا ابني. خلص بقى رجلي عم توجعني كتير. على مهلك. صار له سنة كاملة عم يتقرب منك، هو كان عم يضحك علي طول السنة الماضية. ما بدي اسمع منك اي كلمة لا ضد زوجي ولا ضد عائلتي ابدا. اصلا نحن ما كان لازم نلبي دعوة ارشي ونجي لعندك. مدام ارشي، انت ما قلتي لي انه ما حدا رح يزعجنا؟ جاوبيني يلا لشوف. أنا عن جد آسفة فاندانا، مو بس أنا، كلنا بنعتذر منك. من جهة بتعملوا منيح ومن جهة تانية بتغدروا فينا. نفكر إذا عم تدفع تكاليف علاج عمي، أنت بتقدر إنه تجبرنا نعمل اللي بدك إياه؟ مهيك نحن ما بدنا منك أي شيء وبترجاك لبقى تساعدنا. وكمان من هلأ ورايح اتأكد إنه أنا ما رح أسمح لك تهيني أو تهين زوجي أو تهين عائلتي أكثر من هيك. امشي. نيف نيف كنت عم باكل بوظة. يلا امشي. امي بس لسه انا ما قطعت جاتو عيد الميلاد. اسكت وتعال يلا. لحظة بس مهيك. لا بكفي. على مهلك. شو هاد شوريا؟ لازم تمسك حالك، لك فهمني شو صار لك؟ بعدي عني. بعدي عم قلك بعدوا عني، كلكم اطلعوا لبرا. شو صار لك شوريا؟ قلت لك فكرة سيئة ولا تعملها، بس انت ما سمعت مني ابدا. ليش؟ انت ليش عم بتحاول تدمر عائلتهم؟ ونحن عائلتنا كمان اتدمرت،
وهيمي هيك شوفي. بس يا كانتا اسكتي. فكرت انك رح تحكي معه لحتى يحكم عقله، بس لا، كنتي عم بتشجعيه كل الوقت. هذا مو غلط خالتي ابدا. بس يلا دولي امشي. لحظة. آسفة شوريا، وأنا عم شوفك خسران كتير بنبسط. طيب شو ساوي؟ ما رح أربح إلا إذا أنت خسرت. المشكلة أصعب مما تخيلنا، إنه ما هيك ترجع لنا. هذا الموضوع طلع كتير صعب. انت ما في عندك ثقة فيني يا خالتي. أنا واثق إنه حبيبتي ما هيك رح ترجع لنا، وكمان متأكد من هذا الشيء. هي رح ترجع لي أكيد، ولهالسبب هاد أنا مستعد كل يوم إني حاول لحتى ترجع مهك. أنا رح أتحمل. بس خالتي ما فيني شوف مهك مع هداك الزلمة أبداً، صدقيني أنا ما بقدر شوفه عم يتقرب منها أبداً خالتي. أنا بفهمك يا ابني. إذا قادرة تفهميني ليش هن لا؟ ليش هن ما عم يفهموني؟ لأنه هن مفكرين إنه هي فاندانا. طول هالسنة ما عمل شي يعبر لي عن حبه. طيب ليش هلأ هو عم يعمل هيك؟ شوريا، اللي عم تعمله جنون. هذا الشي مانو منطقي أبداً. أنت عم تزيد الغلط. إذا ما بتوقف فوراً يلي عم تساوي، فوقتها لازم تنسى فكرة رجعة مهيك، لأنه أنت هيك عم تبعدها عنك أكتر. شوريا، فكر لثانية. طول السنة الماضية مهيك معتبرة هي العائلة بتكون عائلتها. ما فيك ببساطة تقلها مو عائلتها، وخاصة نيف بالنسبة لها أغلى شي عندها. ما رح تتقبل هي الفكرة أبداً. قولي لي خالتي، أنا عم أحكي أي شي غلط؟ ماني خالتك أبداً. هي معها حق شوريا، ما هيك ما بتعرف حقيقتها أبداً. نحن لازم نقرب منها بدل ما نبعدها عنا أكتر. خالتي كيف هذا الشيء؟ خالتي أنا بس شوف مهك ما عاد بقدر سيطر على حالي. خالتي قوليلي طيب كيف؟ خالتي هو وفي كتير ومخلص إلها. طيب منغير هذا الشيء. إذا واجه الإنسان بحياته المصاعب لازم يطلع كل قوته لحتى يقدر يواجهها. لازم تكون قوي ابني. أنت هيك رح تخسرها. لا تعيد نفس الغلطة شوريا. أنا وخالتي كانتا أكيد رح نساعدها. هلأ لازم تكون قوي. لا تفقد الأمل ابني، كل شي رح ينحل. إذا مهك أو فاندانا هي بتضلها مرة، والتعامل مع المرة كتير سهل. أنت بتقدر تتحكم فيها باستخدام القوة، بس ما بتفوز فيها. لهيك شغل عقلك، كون ذكي وتظاهر إنك بتحبها. حبيبتي هي الهدية، إذا ما حبيتيها نحن بنقدر نبدلها. أنا بعتذر منك إلا أني غلطت معك. منيح رجعتوا، اجيتوا على الوقت. اسمع منيح شو رح قلك. بدك تلاقي مكان بيجلي. خالتها بتكون عايشة بالضيعة وأختها عايشة بالمدينة. هي عملتني عدو لإلها لما راحت وتحالفت مع عدوي. لازم تلاقي لي إياها فوراً، وإلا بوعدك ما حدا رح يقدر يلاقيك. عم تفهمني؟ تعال. فاندانا، كيف كانت الحفلة؟ نحن كتير انبسطنا هنيك، بس كنا انبسطنا أكتر لو ضلينا لحتى نقطع قالب الجاتو. أنا ما قدرت آكل إلا 3 كاسات بوظة.
كنت أكيد رح آكل أكتر لو ما بلشوا بابا وماما يتقاتلوا مع بعض هنيك. انتي بتعرفي شو صار؟ اليوم بابا قدم لأمي هدية بالحفلة. بس هنن رجعوا تصالحوا مع بعض بعدين. رح روح اطمن على عمي. شو هالتغيير المفاجئ اليوم؟ جبت هدية لفانتانا؟ أمي لا كتير تنبسطي. وهلأ يا أمي بما أنه أبي متسطح بغرفته، أنا عم فكر استغل الوضع وابقى اليوم مع مرتي الحلوة، شو رأيك؟ أي نوع من البشر أنا جبت على هي الدنيا؟ عن جد ما بعرف. أنا ما رح أسمح أنه يصير أي شيء سيء لفاندانا أبداً مهما كلفني الأمر. هاي الليلة رح تكون كتير مميزة بالنسبة لإلي. مهك! عن جد هالمرة مو طبيعية أبداً، ليش ما عم تخليني أعمل يلي بدي إياه بقى؟ ماندار، أنا ما رح أسمح لك تعمل هالشي. هلا أنت بدك تمنعيني؟ بعدي خالتي شوريا عم يدق لي هلا؟ معقول؟ ايه شوريا؟ خالتي روحي انت لازم تروحي فورا. خالتي روحي اطمني على مهك هلا. بس يا ابني شوف الساعة، أكيد رح يفهمونا غلط. خالتي بترجاكي، أنا عم قل لك روحي، لو سمحتي روحي اطمني على مهك، أكيد في شيء مو مزبوط، في شيء سيء رح يصير خالتي، رجاء لو سمحتي. طيب ماشي، أنت بس اهدى، أنا رح روح. خالتي لو سمحتي رجاء روحي بسرعة. انت شو عم تعمل؟ شو بدي أكون عم أعمل؟ ليش عم تتصرفي معي بهاي الطريقة هيك؟ صدقيني أنا بحبك كتير، بحبك. مو هلأ، هذا الوقت المناسب لحتى نقعد لحالنا. لوين رايحة بهالوقت هاد؟ أنا ليش حاسس إنه مهك واقع بمشكلة كبيرة؟ أنا ما بعرف ليش هيك عم حس، في شي غلط، أنا ليش ماني مرتاحة؟ نحن اليوم رجعنا قربنا من بعض بعد 1.5 سنة. الدكتور نصحني ما أزعجك بعد هذا الحادث، وقال لي دير بالي عليك كتير منيح، ورح أعمل هيك. أنا عملت مثل ما قال لي طول هال1.5 سنة. وأنت منيحة صح حبيبتي؟ إيه. قولي لي شبك لكم، أنت ما بتحبيني؟
أنا ما بعرف شو صار له. نيف يلا اتصل بالدكتور بسرعة. لك طيب يلا اتصل بالدكتور. يلا اهدى شوي. اهدى يا روحي. ماني رايحة لمكان، بس قلقت شوي، لا تخاف. رجعنا. شو عم يصير؟ مين عم يدق الباب بهالوقت؟ رح افتح. أخي استنى، أنا طيب روح. نيف ابني، نيف ابني ما بعرف شو صار له، والأدوية تبعه ما عم تعطي فايدة أبداً. ساعدوني، بدي حدا يجي معي. يلا نيف يلا امشوا يلا. انت استني هون خالتي. ايه ما رح طول، خليكي هون. يلا ابني خود، يلا ابني اشرب الدواء رح ترتاح. ماندار ليش واقف؟ روح جيب دكتور. ليش ما مات؟ نيف اهدى حبيبي. نحن المفروض ناخده على المشفى فورا. رح أتصل بالدكتور. طمن ابني، ما في شيء، الدكتور جاي. يلا. شو؟ حتى الدكتور ما عم بيرد. ما بقى تضيعوا وقت، لازم ناخده على المشفى فورا. يلا. طيب ما في شي دكتور قريب من هون بيقدر يساعدنا؟ في دكتور واحد بس بيقدر يجي لهون. اتصلي فيه، المهم انه يساعد نيف. ايه هو في معه ربو وأكل بوظة، لهيك عم يعاني من صعوبة بالتنفس. كل اللي صار بسببي أنا، لأني ما انتبهت منيح عليه. لا فاندانا، لا تلومي حالك. انت ما تجاهلتي هذا الموضوع عن قصد. هاي الأمور بتصير مع الأولاد. اللي دكتور في شي بيخوف؟ لا أبداً، بكرة الصبح بيكون أحسن. شكراً كتير إلك، بس في عندي طلب. اللي رجاءً ممكن تخلي الممرضة تضل معه؟ يعني على الأقل للصبح. أكيد. أنت ضلي هون معه لبكرة وبتعطيه الأدوية، وإذا بدك أي شي بتخبريني فوراً. هذا ابني خرب لي كل شي مخطط له. بالإذن. يا بطل، انت رح تصير أحسن بكرة الصبح. إذا احتجتوا شي بتعرفوا رقم تليفوني، اتصلوا فيني فورا. عن إذنكم. استنى شوي.
أنا اليوم كتير قللت من احترامك وغلطت بحقك، بس أنت رغم هيك اجيت فوراً لما عرفت إنه ابني تعبان. بتمنى إنه تسامحني. بتشكرك. بسيطة. بكرة بجي بطمن على نيف. انتبهي بنتي، وفيك تحاكيني امتى ما بدك. يلا. وقت اللي أنا دقيت لك مبارح ما كنت ترد علي وفصلت الخط بوشي، واليوم اجيت لحالك لهون لأنه بدي مساعدتك لحتى أتخلص من هداك شوريا وللأبد. طالما هو موجود ما رح أقدر أعيش بسلام. تعرف ماندار، أنت مو حابب تغير أسلوب حياتك، بس بتتوقع إنه اللي حواليك لازم يتغيروا. ما قلت لك إنه لازم تقدر تضبط أعصابك؟ وقلت لك شغل عقلك كمان، بس ما بتفكر. وماني متفاجئة، مو مشكلة، رح وقف معك ضده. أنت بس خلص تجهيزات العرس، هو بعد يومين، لهيك أسرع. عرس؟ لمين؟ عرسك أنت ومهك. ليك يلي بينك وبين مهك ما رح يتحسن إلا إذا أنت كان بدك هذا الشي، وأنت لازم تبذل جهدك أكتر. شو قصدك؟ ما فهمت عليكي. اسمع منيح، رح قلك شو بتعمل. أنت ومهك أنا آسفة، أنت وفاندانا رح تخبروا الكل إنكم قررتوا تجددوا العهد تبعكم، وبهالطريقة أنت ومهك رح تتزوجوا، ومهك وقتها رح تصير إلك للأبد. الزواج في إله تأثير غريب على كل البنات. الشخص الغريب بيتحول لشخص كتير قريب منها، والبنت بتحب الشاب رغم عيوبه، وهي بتتجاوز كل ترددها. وهذا اللي رح يصير معه بس بعد الزواج. وبرغم كل شي بهي الطريقة زواجك من فاندانا ما حدا بيقدر يغيره، ووقتها زواجك منها بيستمر للأبد. وهيك أكيد رح تنسى كل شي بالماضي وتحبك إلها. أنتِ رائعة. اليوم لأول مرة بكل حياتي بيكون في عندي أستاذ شاطر مثلك أنتِ. مثل ما بدك، رح نفذ كل شي. أول ما هن يعملوا عهود الزواج بيصيروا زوجين بالقانون قدام الكل، وهيك هي أكيد رح تتقبل حالها بشخصية فاندانا. وكمان شوريا رح يضل زعلان، وأنا رح أجي واسي وخليه إلي للأبد. هذا اللي رح يصير. يلا نيف، بدنا ناخد الدواء. أنا ما بدي آخذ الدواء. أنت بتعرف شو قال لي الدكتور لما شافك؟ شو؟ أنا والدكتور تشارطنا، قال لي إذا نيف ما شرب الدواء معناتها هو كتير ضعيف ومانو بطل. وأنت شو قلتي له؟ قلت له بتشوف، هو بطل كتير قوي ورح ياخد الدواء، بس على ما يبدو إني رح أخسر. بس على فكرة أنا رح أزعل منك كتير إذا بتخليني أخسر. لا أمي، رح تربحي الشرط. يلا أعطيني الدواء هلأ ورح أخده دفعة واحدة ماما وكون بطل مثل ما بدك. أنت كتير بطل وقوي يا حلو. اجيتوا؟ أهلين، أهلا وسهلا. روح شوف مين إجا.
نيف، شوف مين اجا لحتى يشوفك. مرحبا نيف. أهلين بطلي. أنا رح جيب لكم شاي. يسلم. أهلين. شرفتونا. ما بكتمل إلا بوجودك. شو متمني قلك قديش بحبك، بس ما بقدر أعمل هالشي. طمنينا، نام نيف امبارح منيح؟ نيف، عندي إلك مفاجأة حلوة. اللي شو هي المفاجأة؟ غمض عيونك بالأول. يلا أسرع يا بطل. فتح عيونك. إيه، مثل نجوم السينما. يسلموا يا بطل. هيه. شكرا شوريا. يا بطل صورني بتليفونك، صورني يلا. نيف، لا بقى تزعج الضيوف أكتر. تعال، خلص أنا هلأ بصورك. لا، أنا ما بدي غير البطل يصورني بتليفونه. نيف، ابتسم. جاهز؟ هات ورجيني إياها. تمام، يا سلام شو طالعين حلوين هالصور. رح ابعتهم على تليفون امي فورا. بابا شوف شو جاب لي البطل هدية. عن جد؟ شكلك كتير بتحبه لابني، لأنه اجيته من الصبح. نيالك يا ابني، شوف قديش بحبك. جاب لك هدايا. شكرا كتير على هاي الهدايا. يا بطل امي قالت لي شغلات حلوة، وانه انا بطل، وانه انت بتقول اني كمان بطل. نيف، بتحب نطلع مشوار سوا؟ من لما اجينا لحد هلأ ما فضينا. يلا رح نطلع مشوار سوا. هذا اليوم لإلنا، وكمان لا تتعذبي بالعشاء، رح نتعشى برا. لشو عم يخطط هالزلمة وعلى شو ناوي؟ أنا لازم أعرف. خلص روح أنت ونيف سوا، أنا مو حابة روح. يعني أنت مو حابة تطلعي وتقضي يوم كامل مع عيلتك وتغيري جو؟ يلا. بس عمي تعبان كتير وأنا رح كون قلقانة عليه ماندار. أمي هون ورح تعتني فيه، ونحن ما رح نطلع برات المدينة، رح نرجع بعد ما ناكل برا فوراً. ليكي انت اليوم مبينة تعبانة كتير. ما رح رد عليكي ابدا، رح تروحي معنا وخلصنا. ابني روح جهز حالك يلا، قبل امك ما تغير رأيها بعدين. انتوا شو رأيكم تروحوا معنا كمان؟ لا انتوا روحوا،
في عنا شغل كتير. شوريا يلا يلا تعال يلا امشي. شرفتونا بزيارتكم وشكرا كتير على الهدايا. أرشي جربيهم وخبريني شو رأيك. لا شكرا خالتي. انت كتير نحيفة، مو منيح هيك بنوب. يلا بنتي كلي حلو وقد ما فيكي حتى يزيد وزنك أكتر شوي. يلا. لا خالتي أنا مو جوعانة بالمرة. طيب مثل ما بدك. خالتي تعرفي شوريا وينه؟ أي هو ايه بنتي، هو راح على وايت تشيليز من الصبح. شكرا بنتي. على شو؟ أرشي صار كتير شغلات، لو وحدة تانية غيرك كان تركته على الأكيد. أنا ما بعرف كيف رح نفهم شوريا إنه هالشي غلط كبير، من طول عمره عنيد، بس هلأ عم بيتصرف بلا وعي أبداً، مع إنه كل التحاليل أثبتت إنه هاي البنت ما طلعت مهك، ورغم هالشي لساته عم بيلاحقها، وصاير عم بيتصرف بطريقة غريبة كمان. تعرفي شو؟ يلي عم يصير كتير غريب. يعني هو حدا كتير ذكي، بس هالفترة ما بعرف شو صار له، هو عم يتصرف بدون تفكير. هاد تماماً يلي عم يصير بشوريا. قد ما منحاول نوقفه قد ما عم نستفزه. ما بعرف إذا هاد وضع شوريا أو لا، بس اللي بعرفه إنه نحن لازم نعرف كيف نتعامل معه. شكراً خالتي، أنا فرحت بهالحكي. هلأ رح شوف شوريا بوايت تشيليز. على فكرة بكرة ذكرى وفاة أمي، عم فكر قدم أكل لكل الأطفال المساكين الموجودين بالميتة. أنا حابة أسعد هدول الأطفال بهذا اليوم، ورح يكون شي كتير حلو إذا منقدر نعمل الحفلة بوايت تشيليز. بس لازم أسأل شوريا بالأول. حلو بنتي، في عندك قلب كتير طيب. إيه بنتي، أنا كتير مبسوطة لأنك حنونة كتير، وكمان إذا شوريا ما بيوافق أنا اللي رح أعمل الحفلة، اعتمدي علي. من الأفضل إنه يبعد عن هديك البنت بالمرة. يلي عم تمرق فيه كتير صعب، وصعب تشوفها مع غيرك، بس لحتى نرجع مهك أنا قلت لك إنه هذا الشي ما رح يكون سهل أبداً يا شوريا، بس أنا بعرف إنه حبك لمهك صافي وصادق، وأنت الوحيد يلي بيقدر يتحمل العذاب ويقاتل لحتى يوصل لهدفه. خالتي بس هذا الرجال يقرب من مهك أنا دمي بيفور فوراً، وبعرف هذا الزلمة عم يعمل كل هالشي بس من شان يخليني جن وغار عليها لمهك، وبده بس يزلني وبس يتطلع فيني بيضحك بكل خبث. ويا ترى بتعرفي شو أبشع شي بهاي القصة كلياتها؟ إنه أنا ما فيني أعمل شي لحتى أمنعه. تماماً، بتعرف إنه عم يعمل كل هاد لحتى تغلط شي غلطة وهو يكسب مهك. تعاطف مهك معه بيزعجك، وبهالوقت رح يقنع مهك إنها تتزوجه، وهذا الشي مو غلط. ليك إذا بتعمل مثل ما بده أنت رح تخسر مهك. شوريا يلي بعرفه أنا قوي ومانو ضعيف، وبعرف إنه ما بيستسلم قد ما كان هو موجود. أنت هلأ الشخص الوحيد يلي بيقدر يرجع مهك لإلنا. يلا وعدني إنك رح ترجع مهك إلنا بسرعة. أصلاً أنا وعدت حالي إني رح رجع مهك يا خالتي، لأنه أنت بتعرفي إنه هي حياتي ومستحيل أقدر أعيش بدونها يوم واحد بس.
خود، بتمنى إنه ترجع تجتمع أنت ومهك مع بعض وما حدا يقدر يفرقكم. يلا امشوا، تفضلوا. ليكي كأنه في شيء. انت خليك على الباب. خالتي خليكي هون. طيب. نيف، متكلين عليك انه تاخدنا على مطعم يكون اكله طيب كتير، لانه نحن جوعانين. ولا يهمك. أخي وقف هون لو سمحت. وهلأ بدي منك تلف على اليمين. مثل ما بدك. هلا هي لوين اخذتنا؟ معقول تكون تذكرت شيء؟ ليش قلت له يروح من هذا الطريق؟ أخي وقف هون. لوين جابتنا؟ شاحنة مهك للطعام، معقول تكون رجعت للذاكرة هلأ؟ أنا كيف قدرت إجي على شاحنة مهك للطعام؟ أنا آسف، أنا بدي عصير بس ما عندي وقت لهي الحفلة. شوريا، بدي اياهم بسرعة. بس فهمني ليش؟ يعني هي الحفلة كتير مهمة. شوريا، هي الحفلة لفعل الخير، هالشي ما لازم ترفضه. إذا ساعدتها الأولاد أنت رح تنبسط كتير، صدقني. على كل، وقت اللي بتفكر تعمل الشي ما بترتاح لتعمله، ما لازم ترفض. رجاءً شوريا. طيب، ما بتوافق كرمالي أنا؟ طيب خلص ماشي، فيكي هون، فيكي بيتصرف. ماشي شوريا، بس مشكلة خالتي، لا تجبري شوريا. آسفة شوريا، أنا فكرت أنك بتحب الأولاد، مشان هيك نظمت هذا الحفل بدون ما خبرك. بعتذر. ليك شو جابن هدول على مطعم شوريا؟ أول مرة بتجي رح اتصل فيه. فقير